السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشكيل منتخب مصر الليلة سر، وطريقة لعب منتخب مصر الليلة برضو سر. حسام حسن المدير الفني لمنتخب مصر قفل التدريب امبارح بإحكام شديد. محدش يقدر يعرف حاجة لا عن التشكيل ولا عن الطريقة في مباراة مصر والسنغال اللي هتبدأ النهاردة إن شاء الله الساعة 7 مساء في الملعب الكبير في طنجة في نصف نهائي كأس الأمم الإفريقية. غالبا المباراة هتكون تحت أمطار كثيفة طوال اللقاء، ورغم ان الفراعنة عملوا مباراة عظيمة امام ساحل العاج في ربع النهائي وكسبنا 3-2 ونفذنا طريقة لعب ممتازة، لكن مش بالضرورة حسام حسن يكرر الطريقة او حتى التشكيل امام السنغال. حسام درس المنتخب السنغالي كويس. السنغال لعبت 5 ماتشات في البطولة دي، وممكن حسام ما يغيرش في التشكيل ال11 اللي بدأوا، لكن 100% هيغير في طريقة اللعب، لأن منتخب السنغال غير منتخب ساحل العاج. السنغال خطورتها الشديدة في العمق، مباشرة على المرمى، في التسديد من خارج منطقة الجزاء. مميزين طبعا في الأطراف، لكن خطورتهم في العمق أكبر. عشان كده حسام حسن هيغير طريقة اللعب النهاردة عشان يقفل العمق، يعمل كثافة أمام منطقة الجزاء. هل هتكون بتغيير طريقة اللعب بس ولا بتغيير في التشكيل؟ عشان تقفل العمق لابد يبقى عندك لعيبة خبرات في حتة العمق دي. انت عندك في منطقة الوسط حمدي فتحي بيؤدي دي كويس، انما لو عايز تزود الخبرات في منطقة العمق أمام منطقة الجزاء، ممكن حمدي فتحي يرجع يلعب قلب دفاع بين رامي وياسر، ويلعب 2 ارتكاز أمام منطقة الجزاء. عندنا مروان عطية واحد فيهم، التاني ممكن يبقى مهند لاشين، ممكن يبقى محمد شحاتة، ممكن يبقى محمود صابر. أي واحد من دول ممكن يلعب ويكون هو 3 خط الوسط. المهم عندنا ساعتين من 7 ل9. غالبا الحياة هتتوقف في مصر والسنغال، والملايين بيتابعوا الكورة رايحة جاية. دعوات أكتر من 100 مليون مصري إن احنا نكسب ونتأهل للمباراة النهائية لكأس الأمم. الخوف، كل الخوف من الحكم الجابوني المتلاعب بيير أتشو اللي كان على الفيديو في ماتش الجزائر ونيجيريا. مكاتب المراهنات والترشيحات عطية نص نص، 50-50، ما رجحتش كفة فريق على الآخر. على فكرة الفريقين قريبين قوي قوي من بعض حتى في الخبرات. تخيل مثلا احنا اكتر من نص الفريق فوق 30 سنة، هم اكتر من نص الفريق فوق 30 سنة. متوسط اعمار الفرقتين تقريبا متساوي تماما، فالخبرات هنا زي هنا. لكن سجلوا عليا الكلمتين اللي هقوله لكم دول. السيناريو الصح اللي لازم مصر تنفذه عشان نكسب ان احنا نمرة 1 نبطئ المباراة، نخلي ايقاع المباراة بطيء مش سريع. موضوع تلعب هجمة هنا وهجمة هناك ورايح جاي رايح جاي، لا، هيكسبونا. هم اسرع كتير، هم أسرع كتير مننا، لذلك الإيقاع السريع مش في صالحنا. نمشي الماتش زي ما مشينا ماتش الساحل العاج بالظبط، احنا المتحكمين في الإيقاع، بنمشي الماتش زي ما احنا عايزين. نمرة 2، لازم ال3 المدافعين رامي ربيعة وياسر إبراهيم وحسام عبد المجيد ما يتقدموش عن خط السنتر أبدا أبدا. حتى واحنا لو لا قدر الله اتأخرنا بفريق جول برضو ما يتقدموش، لأن نقص المدافعين في نص ملعب مصر هيدي فرصة لمساحات، ولسه قايل لكم هم أسرع كتير. احنا لازم ما نديش أي مساحات في نص ملعبنا، وال3 اللي ورا بس في الضربات الثابتة يتقدموا ويرجعوا على طول. نمرة 3،
قلت لكم خطورتهم في العمق. يبقى حمدي فتحي ومروان عطية يقفلوا امام منطقة الجزاء ويمنعوا اي تسديدات، خصوصا من ادريسة جاي النجم بتاعهم الهداف بتاعهم. نمرة 4، ننسى موضوع المراوغة او التمرير الضيق في نص ملعبنا او تلت ملعبنا، اخر 30 متر امام مرمى مصر. ننسى تماما انك ترقص او انك تسلم زميلك مسافة 5-6 متر، تنسى دي تمام. موقف صعب، يا اوت يا في نص ملعب الناحية التانية، يا اوت انما حتى لما تبعد الكرة 20 ياردة برضو ده غلط. يبقى تطلع اوت احسن، او تلعب الكرة بمنتهى القوة في النص التاني من الملعب. لازم مرموش، بالذات مرموش، يركز جدا في واجبه الدفاعي مع الباك اليمين بتاع السنغال دياتا، من اكتر الباكات في الدورة كلها بيتقدم وعنده عرضيات صعبة. احنا بقى ده علشان ما يدخلش فينا جول. طب احنا عشان نجيب جول، احنا لازم نجيب جول ان شاء الله و2 و3 عشان نكسب. لازم نستغل سرعة مرموش ومهارة مرموش في التمريرات. لازم نمرر لمرموش الكرة ورا الباك اليمين اللي بيتقدم دياتا. لما نحب نمرر له في العمق يبقى بين قلبي الدفاع، بين كوليبالي وكاتي، لازم في مساحة بينهم نستغلها، ندي الكرة على الارض المرموش ونسيب الباقي عليه. لازم لما نهاجم الناحية الشمال من عند ابو الفتوح، من عند امام عاشور، من عند مرموش، اللي رايح بالكرة وهيعمل العرضية وهيعمل الكروس، عينه على صلاح فين. لازم الكرة تروح قريب قوي من صلاح عشان نستغل مهارته في اللمسة الواحدة، زي الجول الثالث اللي جابه في ساحل العاج. نقدر نسجل من بره منطقة الجزاء، سواء فاولات لمرموش او صلاح، او تسديدات مباشرة سواء من امام عاشور او مرموش او صلاح او حمدي فتحي او مروان عطية. لكن اللي اهم من ده وده ان احنا نخلي الايقاع بطيء، نمشي الماتش هادي جدا جدا جدا. السنغال مش فريق مبهر ابدا، عندهم 28 لاعب محترف، انما ولا واحد فيهم بيلعب في نادي من انديه انجلترا الكبيره، ولا واحد فيهم بيلعب في نادي من انديه اسبانيا الكبيره، ولا واحد فيهم بيلعب في نادي من انديه ايطاليا الكبيره. حتى جاكسون اللي بيلعب في بايرن ميونخ احتياطي على طول، فين وفين لما ينزل كبديل. ما عندهمش الاسماء اللامعه قوي. ساديو ماني خلاص اتطفى في السعوديه. اوعى حد يفتكر ان السنغال فريق مبهر على الاطلاق. احنا اللي عندنا واحد في مانشستر سيتي وواحد في ليفربول، الله اكبر. المباراة متكافئة. إذا قلت لكم احنا عندنا لعيبة كتير فوق 30 سنة وخبرات، وهم عندهم لعيبة برضو كتير فوق 30 سنة وخبرات. هم كسبوا مين؟ كسبوا بوتسوانا الضعيفة 3-0، وكسبوا بنين المستسلمة 3-0، وتعادلوا مع الكونغو الديمقراطية 1-1، وكسبوا السودان 3-1 وكانوا متأخرين 1-0، وفي ربع النهائي كسبوا مالي 1-0 بس، ومالي كانت بتلعب ب10 لاعبين الشوط الثاني كله عشان الطرد. ففريق ما يخوفناش على الإطلاق. هم بيلعبوا 3 فراودة على طول، بس هم في آخر ماتشين حصل عندهم ارتباك شديد. هم كانوا بيعتمدوا على ساديو ماني واسماعيل صار على الجنبين ونيكولاس جاكسون راس حربة. آخر ماتش المدرب بتاعهم ما وثقش تماما في نيكولاس جاكسون واسماعيل صار، وبدأ بساديو ماني وفي القلب حبيب ديالو، وفي اليمين ليمان نداي. حالة من عدم الاستقرار بتمر بالفريق السنغالي دلوقتي. هم وسط الملعب بس هو اللي ثابت مع خط الدفاع. والجول طبعا بتاعهم كلكم عارفينه، ادوارد مندي، كان محترف في انجلترا وبعدين دلوقتي بيلعب في الاهلي السعودي. عندهم 3 لاعيبه بيلعبوا في السعوديه. عندهم ادوارد مندي بيلعب في الاهلي السعودي، وكاليدو كوليبالي كابتن الفريق وقلب الدفاع بيلعب في الهلال، وزي ما انتم كلكم عارفين ساديو ماني بيلعب في نادي النصر. ماتش تقيل لازم نركز فيه، ولازم نلعب بطريقه السليمه ان شاء الله، ونعتمد باذن الله على الجماعيه اللي كسبتنا ماتش ساحل العاج بجداره.
رسميا مروان عثمان مهاجم نادي سيراميكا كيلوباترا في تدريب النادي الأهلي غدا إن شاء الله. الصفقة بتتم بعد إعارة عمر كمال إلى نادي سيراميكا، ويمكن أحمد رمضان بيكهام كمان إعارة إلى نادي سيراميكا. إنما مع إعارة عمر كمال إلى سيراميكا الأهلي مش هيبقى عنده في الظهير الأيمن حد في القائمة غير محمد هاني، فالنادي الأهلي بيحاول يأمن الباك اليمين بضم أحمد عيد من النادي المصري. أحمد عيد كان من أشبال النادي الأهلي، وبعدين طلع من الأهلي راح على الزمالك، وبعدين طلع من الزمالك تجول في أكتر من نادي، وانتهى بيه الأمر في نادي المصري، وهو حاليا مع منتخب مصر في إفريقيا في المغرب. في ناس أهلاوية كتير مش مبسوطين إن هيبقى في تعاون بين النادي الأهلي والنادي المصري بعد مرور 14 سنة على حادثة كارثة ملعب بورسعيد. بكرة إن شاء الله الساعة 5 مساء الأهلي بيلعب آخر مباراة ليه في مجموعته في كأس الرابطة أو كأس العاصمة. الأهلي بيواجه طلائع الجيش. الأهلي في المركز السادس في مجموعته، طلائع الجيش في المركز الأول، والأهلي كسب ماتشين وخسر 3. الأهلي لو فاز هينتظر احتمالات صعبة للغاية علشان يحتل المركز الثالث ويتأهل، ولكن صعب جدا، والنادي الأهلي مش عاطي أساسا اهتمام للبطولة دي، وما يفرقش معاه يتأهل ولا ما يتأهلش، لأنه لو حتى بفرض أنه تأهل هيضطر يلعب كمان ماتشات أخرى، وده هيكون عبء عليه في مسابقة الدوري وفي دوري أبطال إفريقيا. اتحاد الكرة عين خلاص الحكم وائل فرحان لإدارة مباراة الأهلي وطلائع الجيش، وعين محمد الشناوي على الفيديو. في نفس الوقت الزمالك بيلعب مع المصري، وهيديرها محمود ناصف برضو في كأس العاصمة. طالما جبنا سيرة الزمالك، حكاية عجيبة جدا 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 حكاها امبارح بشير التبعي لاعب ومدرب الزمالك السابق. حكاية تؤكد ان الزمالك ده نادي مالوش زي، يمكن الوحيد في العالم اللي مالوش زي في هذا الامر. الزمالك في كأس السوبر المصرية قبل اللي فاتت اللي اتلعبت في الامارات كان بيلعب مباراة ضد بيراميدز في نصف النهائي، والزمالك كسب بركلات الترجيح. يعني الامور كانت طيبة لصالح الزمالك في الامارات. لكن بعد المباراة عبد الواحد السيد مدير الكورة ومصطفى شلبي ونبيل دونجا ضربوا مدير امن الملعب الرجل الاماراتي المسؤول عن عمله، ضربوه واعترفوا انهم ضربوه، والفيديوهات نشرت الواقعة وهم بيضربوا، وكان حجتهم ان هم افتكروه اهلاوي عشان لابس فانيلا حمراء. تخيل، افتكروه اهلاوي فضربوه. اتقبض عليهم واتحاكموا محاكمة سريعة جدا، والقرار طلع بالحبس لمدة شهر لكل واحد من الثلاثة، وغرامة 200,000 درهم لكل واحد من الثلاثة. الغرامة دي بتروح للدولة، الغرامة دي مش هتروح لمدير الأمن ولا هتروح لأي حد، والغرامة دي ما بترجعش. الجهة المنظمة للبطولة طلبت من بعثة نادي الزمالك مبلغ 600,000 درهم علشان تدفعه لدولة الإمارات تنفيذا للحكم، لأن لو ما اتدفعش العقوبة بتتضاعف وبتزيد. رئيس بعثة الزمالك قالوا لا، احنا ما معناش فلوس، اعملوا فيهم اللي انتوا عايزينه، احنا ما معناش فلوس. اضطرت اللجنة المنظمة للبطولة اللي هي اللجنة الإماراتية تدفع 600,000 درهم للدولة، لأن بعثة الزمالك ضيف في الباسبورات في استخراج التأشيرات مكتوب في التأشيرة ان ضيوف على الجبهة اللجنة المنظمة للبطولة. فاللجنة المنظمة للبطولة لازم تدفع الفلوس دي، لازم تدفع فلوس لأن هي المستضيف، هي اللي شايلة الليلة. فاللجنة المنظمة دفعت 600,000 درهم للدولة. مفيش يومين وصدر عفو رئاسي من الإمارات عن لاعبي نادي الزمالك وعودتهم إلى بلدهم مرة أخرى. رجعت بعثة الزمالك والأمور تسوت، إذا
بمسؤول في نادي الزمالك يخاطب اللجنة المنظمة لكأس السوبر في الإمارات ويطلب منه إعادة مبلغ 600 ألف درهم إلى نادي الزمالك بدعوى إن خلاص صدر عفو رئاسي والمفروض الفلوس ما تدفعش. اولا الفلوس ما بترجعش زي ما قلت لكم، والحاجات اللي زي دي سواء في مصر في الامارات في انجلترا في امريكا الحاجات دي ما بترجعش. اي غرامه في حادثه معينه الغرامه ما بترجعش، دي بتروح لخزينه الدوله. انما المسؤولين في اللجنه المنظمه استغربوا، انت يا زمالك عايز 600 الف درهم انت ما دفعتهمش، اللجنه المنظمه دفعتهم فرايح عايزهم تاني. حاجة لا يمكن، لو انت دفعتهم ماشي تطلب يبقى شكلك مش صح، انما انت طالبهم وانت ما دفعتهمش، شيء لا يصدق لا يصدق. عايزين ياخدوا فلوس اساسا هم ما دفعوهاش. سبحان الله سبحان الله. فاضل أيام قليلة على كأس الأمم الإفريقية لكرة القدم في المغرب، تختتم إن شاء الله بالمباراة النهائية يوم الأحد المقبل 18 يناير. إن شاء الله منتخب مصر يكون موجود في هذه المباراة، وإن شاء الله يسعد الملايين من المصريين حول العالم بالفوز بالبطولة. لكن بعد 3 أيام بس من نهاية كأس الأمم الإفريقية لكرة القدم هندخل في كأس الأمم الإفريقية لكرة اليد، هتنظمها دولة رواندا اعتبارا من يوم الأربعاء المقبل 21 يناير ولمدة 10 أيام لحد 31 يناير. القرعة طلعت طيبة، حطت منتخب مصر في أسهل مجموعة مع الجابون وأنجولا وأوغندا. ال3 منتخبات دول من المستوى الثالث في إفريقيا في كرة اليد. هنلعب مع الجابون 21 يناير ومع أنجولا 22 يناير ومع أوغندا 24 يناير، والأول والثاني في المجموعة دي بيتأهلوا للدور التالي اللي هو الدور الربع النهائي. فرصة كبيرة متاحة لمدربنا الأسباني المدير الفني خافير باسكوال إنه يجرب كل اللاعبين. 3 مباريات سهلة، 3 مباريات مضمونة، يلعب بالتشكيلة الأساسية لدقائق قليلة وبعدين يدخل ويغير خرج زي ما هو. المنافسة الحقيقية لمنتخب مصر في البطولة دي هتكون مع تونس والجزائر والمغرب على الترتيب. تونس هي الأقوى، يليها الجزائر، يليها المغرب، دي حسن. لكن نظريا منتخب مصر بنجومه المحترفين المنتشرين في أكبر أندية أوروبا أو في النادي الأهلي المسيطر على البطولات القارية هم الأفضل بجدارة، وهم المرشحين يكسبوا البطولة وبشكل قوي جدا. عندنا يحيى خالد، يحيى الدرع، سيف الدرع، خالد فتحي، علي زين، محمد الطيار، أحمد هشام سيسا وأحمد هشام دودو وإبراهيم المصري وكريم يسري ومحسن رمضان وأحمد عادل وياسر سيف ومحمد علي وعبد الرحمن حميد. فرقة جامدة الحقيقة، فرقة جامدة وفرقة كبيرة. لا لسه جايين احنا من دورة ودية كانت في اسبانيا، لعبنا مع منتخب البرتغال تعادلنا 1-1 وبعدين لعبنا مع ايران كسبنا بجدارة فارق 19 جول 43-24 وبفارق الاهداف طلعنا الثاني في مجموعتنا خلف البرتغال، فلعبنا على الثالث والرابع مع سلوفاكيا وكسبنا 39-30. منتخب مصر هو المرشح الأقوى للفوز بالبطولة، وفي حالة التتويج بإذن الله هتبقى البطولة ال10 اللي منتخب مصر يفوز فيها في الأمم الإفريقية. احنا كنا متأخرين قوي في كأس أمم إفريقيا في السبعينات والثمانينات والتسعينيات ولغاية مطلع الألفية. منتخب مصر ابتدى يشم نفسه بس في الألفية، ففي الفترة اللي احنا كنا متأخرين فيها منتخب تونس كسب 10 مرات واحنا كنا في الوقت ده بس 4. تمكنا من فضل الله من اكتساح البطولة في السنوات الأخيرة، ولو كسبنا البطولة دي هتبقى البطولة رقم 10 وساعتها هنتساوى مع منتخب تونس في عدد مرات الفوز، ونبص بقى اعتبارا من البطولة اللي جاية علشان ننفرد بالرقم القياسي. في انجلترا الدور نصف النهائي لكأس كاراباو للأندية المحترفة، مانشستر سيتي فاز خارج ملعبه في سان جيمس في نيوكاسل على نيوكاسل 2-0.
2-0. وبالتالي مباراة الإياب في مانشستر هتكون سهلة لمانشستر سيتي علشان يتأهل للمباراة النهائية لكأس كاراباو. نرجع لمصر، واتحاد كرة السلة تعاقد مؤقتا مع الأسباني أوجستين بوش اللي كان مدرب للزمالك ومدرب للأهلي وبيشتغل دلوقتي في ماليزيا. تعاقد معاه علشان يبقى مدير فني مؤقت لمنتخب مصر في أفريقيا اللي جاية، وهو في نفس الوقت ماسك النادي بتاعه. وطاب صباحكم.